ما قلت لك خلينا نروح للكوفي. صدق تحكي انت؟ لا، قلت لك خلينا نروح للكوفي. بس وقف، تجيب. بس وقف. بس تجيبها؟ بس ما. بس تجيبها، جاي اقول لك. ها. بابا، وين تريد تاخذ؟ افتح افتح، خلينا نشوف ايش قد بيه. اي بس اصبر اصبر. والله افتح، بيك علاوي. لا تفرح، لا. يلا هاي مال نراجيل واكل وها. بابا لا. شنو؟ رجعها صاحبه. يا صاحب، ايش بيك؟ حرام عاد، رجعها صاحبه. يا هو رزقه، لقيته بالقعده. لا، مو رزق، لا، رجعها صاحبه. عمي، ما حد يشوفنا بيني وبينك. يا بي. بس انا وياك. شنو ما حد يشوفنا؟ لا، رب العالمين يدري بيك ويشوفك. يا انا شي الذنب؟ اسكت عمي، لا، اسكت اسكت. انا شي الذنب؟ معود، اسكت حسوني. يلا عاد امشي امشي، نروح الكوف، امشي. شوف. ما هلا، هسه هاي الصورة نشرتها بالجروبات مال المنطقة، حتى الولد بلكت الله يشوفه واحد يعرفه، يشوفه هاي الجنسية مالته. تعالي من نشرته، قلت لك لا تنشر. عمي خطية. فلوس وانت الموضوع. خطية خطية معاود. هاي مو محفظة مالتي، هاي الجنسية والإجازة. هذا الرقم غريب، بلكت هو الولد حبيبي. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيبي، انت صاحب الرقم اللي ناشر على الفيس، الجروب مال زعفرانيه؟ اي نعم. محفظة؟ حبيبي، اي، انا قبل ساعتين نشرت هذا المنشور، وانت حضرتك يعني ابو صاحب المحفظة لو تعرفه؟ اي والله، انا صاحب المحفظه، وراتبي بيهن، اليوم مستلم الراتب. تمام، زين، قلبي، هو ايش قد الراتب يعني الموجود بالمحفظة؟ قلبه، هو الراتب 425. تمام حبيبي، راح ادز لك الموقع، لان انا سالتك عن الراتب، لان هواي عالم الدق ويعطوني مبلغ يعني غلط، فهسه الوحيد اللي اعطيتني المبلغ الصحيح، فراح ادز لك الموقع أيوة، مالتي وتجينا علي، تمام؟ وانا من خلال الجنسيه مالتك والمستمسكات راح اطبق انه يعني بنفسك كون تجي انت. رحم الله والديك، انا راح اجيك بنفسي، وبارك الله بيك، ان شاء الله ميزان بحسناتك بجاه محمد حبيبي. حبيبي، الدلع. فدوى بالخدمة. قلبك يا عمرو، فدوى حبيبي. قلبك. بعد حبيبي. روح عيني. قلت لك لا تنشر. عمي، زعلان من الولد، اي شنو ما انشر؟ لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. قلب. هلا حبيبي. حبيب الغالي، الله هلا يخليك. قلبي. الله يسلمك، بس على مود المحفظه خابرتك هسه. بس دقيقة، بس اتاكد. تاكد من يمه، تاكد. إي ايش قد والله. بيها يا كابتن؟ 405. محمد جاسم. اي قلبه، اي. تمام. اي، هاي مالته. والله. يلا. احسب الفلوس، صحيح 450؟ خليه يحسب. حبيبي، ذني. صح، مالتك. بسكيت هذا بس خبصني، اخذ الفلوس واخذ الفلوس. عمي، قلت له رجعها الولد. كذاب كلاوتشي. لا، هذا حبيبي. والديك. تعطي البوس اخونا. حبيبي. هاي المحفظة والامانة، تمام؟ رحم الله والديك. حبيبي. ومشكور. تدلع، وان شاء الله تدلع. بميزان حسناتك. حبيبي، يا قلب. رحم الله فدوى والديك، قلبك. حبيبي، تدلع. ذني والله عندي معالجه بيهن وعندي ايجار وانترنت. احنا كم مره لقينا بالخدمة. محفظه؟ بالخدمة. رجعها صاحب، ما نمد ايدنا. فدوى بالخدمة حبيبي. ان شاء الله بميزان حسناتك. حبيبي، دلل دلل دلل. حبيبي حبيبي، انت شنو تفشن قدام عمي الولد؟ اسكت، زحمة. يا زلمه، كان تقول لي ولد يبوقك. اي، انت مو ردت تاخذ الفلوس لا. ولا؟ عمي، الولد صاحبنا طلع من المنطقه. انت غير كلاوتش انت والله. كلاوتش. عمي، اسكت اسكت. اسكت.